بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد من سلسلة إثبات تحريف الكتاب المقدس. المرة اللي فاتت اتكلمنا عن الاختلاف حول عدد الأصفار في نسخ الكتاب المقدس اللي ما بين إيدينا، وعرفنا إن نسخ الأرثوذكس والكاثوليك فيها 73 سفر ونسخ البروتستانت فيها 66 سفر، بمعنى إن البروتستانت حذفوا من كتابهم عدد من الأصفار، 7 أصفار كاملة. الأرثوذكس والكاثوليك بيسموها الأصفار القانونية الثانية، لكن البروتستانت بيسموها أصفار الأبوكريفا. النهاردة هنتكلم أكتر عن الأسباب اللي البروتستانت بيقدموها من أجل رفض هذه الأصفار. في البداية، لو انت مهتم بمواضيع الحوار الإسلامي المسيحي ومهتم بموضوع نقد الكتاب المقدس، يبقى انت لازم تشترك في هذه القناة. اضغط على علامة الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل الحلقات الجديدة. النهاردة هنستعرض كتابين في غاية الأهمية من الكتب اللي البروتستانت المصريين بيروجوا لها بشكل كبير جدا جدا. كتاب لواحد اسمه جوش ماجدويل، وكتاب لواحد اسمه القس منيس عبد النور. في كتب تانية كتيرة البروتستانت عاملينها في الدفاع عن الكتاب المقدس وفي الرد على الشبهات حول الكتاب المقدس، لكن أنا هكتفي في هذه الحلقة بالكتابين دول اللي عرضوا فيها أسباب البروتستانت اللي على أساسها رفضوا الأصفار القانونية التانية. وعاوزين نركز كويس جدا جدا في هذه الأسباب علشان خاطر فيما بعد لما نيجي نتكلم على مشكلة قانون الكتاب المقدس بأكثر تفصيل. واحنا حاليا بنتكلم عن مشكلة قانون الكتاب المقدس، لكن لسه هنتكلم عن هذه المشكلة بأكثر تفصيل فيما بعد. لما نيجي نتكلم عن المعايير اللي على أساسها المسيحيين قبلوا أصفار ورفضوا أصفار، المسألة دي في غاية الأهمية. ليه؟ احنا النهاردة هنطلع على بعض الأسباب اللي البروتستانت عرضوها من أجل رفض الأصفار القانونية التانية. الأصفار الموجودة في الترجمة السبعينية اليونانية موجودة باللغة اليونانية، لكن احنا مش لاقيين أصلها العبري عند اليهود العبرانيين أو اليهود الأرثوذكس أيا كان. البروتستانت بيقدموا أسباب لرفض هذه الأصفار. احنا هنركز على هذه الأسباب تركيز قوي جدا جدا علشان خاطر نتأمل النقطة التالية: هل هذه الأسباب محصورة فقط في الأصفار القانونية التانية، ولا ممكن نلاقي نفس هذه الأسباب موجودة في أصفار أخرى قانونية زي الأناجيل الأربعة، زي أصفار العهد القديم المقبولة عند الأرثوذكس والكاثوليك والبروتستانت، لكن في نوع من أنواع الهوى. مشكلة البروتستانت إن هم حاولوا يعقلنوا كل المسائل اللي على أساسها بيتقبلوا الدين، بمعنى احنا هنحط اسباب عقلانية منطقية لقبول الأصفار القانونية، وهنحط أسباب عقلانية منطقية لرفض الأصفار القانونية الثانية، هنحط أسباب عقلانية منطقية لتفسير نصوص الكتاب المقدس. عاوزين نحط قواعد عقلية ومنطقية لأي شيء ديني علشان خاطر نمنع تغول الكنيسة ونمنع السلطان الكهنوتي اللي بيقول اصل الكنيسة قالت كده فيبقى لازم نطيع. لا، لازم تبقى فيه اسباب عقلانية ومنطقية ورا الموضوع، لازم يبقى فيه ميثود، لازم يبقى فيه منهجية معينة للتعامل مع اي شيء ديني. الدنيا ما تكونش سبهللة كده وخلاص. فبالتالي احنا هنعرض الاسباب اللي على اساسها رفضوا الاصفار القانونية التانية، وهنتأمل هل هذه الأسباب متوفرة أيضا في الأصفار القانونية اللي البروتستانت بيقبلوها. ولو وجدنا أن هذه الأسباب الخاصة برفض الأصفار القانونية التانية موجودة أيضا في الأصفار القانونية الأولى، يبقى هنطرح سؤال في غاية الأهمية: ليه ما رفضتوش الأصفار القانونية رغم أنها هي أيضا بتتصف بنفس الصفات اللي على أساسها رفضتوا الأصفار القانونية الثانية؟ المسألة دي محتاجة تركيز شديد جدا جدا، لان احنا عايزين نوصل لنتيجة في النهاية ان المسيحيين شغالين حسب اهوائهم وخلاص. الكنيسة اختارت الأصفار القانونية الأولى، يبقى الأصفار القانونية الأولى قانونية وموحى بها من الله. مفيش أسباب حقيقية على أساسها تم دراسة هذه الأصفار
فوجدوا ان هذه الاسباب او هذه المواصفات منطبقة على هذه الاسفار، فبالتالي سيتم قبولها. رغم ان البروتستانت حاطين اسباب قبول الاسفار القانونية وحاطين اسباب رفض الاسفار القانونية التانية، لكن عند الدراسة والتحقيق سنجد ان اسباب الرفض منطبقة على الاسفار القانونية التانية ومنطبقة على الاسفار القانونية الاولى، وان اسباب القبول غير منطبقة على الاسفار القانونية اللي هم اختاروها كموحى بها من الله، كاسفار موحى بها من الله. اول مرجع هنستعرضه النهاردة كتاب اسمه كتاب وقرار، بحث دراسي منطقي في صحة الكتاب المقدس لواحد اسمه جوش ماجدول. في الصفحة رقم 27 تحت عنوان أسفار غير قانونية بالعهد القديم بيقول الآتي: الأسفار غير القانونية المعروفة بالأبوكريفا كانت من تسمية القديس إيرونيموس في القرن الرابع المسيحي. وإيرونيموس ده النطق الصحيح لجيروم، زي ما المفروض جيسوس أصلها إيسوس، إيرونيموس قلبوها جيروم، يعني ليها علاقة بانتقال الاسم ما بين اللغات واللهجات، لكن هو المفروض اسمه إيرونيموس، اللي هو جيروم أحد آباء القرن الرابع والخامس، عاش في أواخر القرن الرابع بداية القرن الخامس أيا كان، وعمل الترجمة المشهورة جدا جدا، ترجمة الفولجاتا اللي قلنا عليها المرة اللي فاتت، اللي كانت بتكليف من البابا دامسوس بابا روما في القرن الرابع. فهنا بيقول كانت من تسمية القديس إيرونيموس في القرن الرابع المسيحي، فهو أول من أطلق اسم الأبوكريفا على هذه الكتابات، ومعناها الكتب المخبأة. أما أسباب رفض هذه الكتابات فهي: أول حاجة، بها الكثير من الأخطاء التاريخية والجغرافية. يبقى هو بيقول ان اي كتاب، هو بيضع معيار ان اي كتاب يحتوي على اخطاء تاريخية او اخطاء جغرافية، الكتاب ده مش موحى به من الله. والرفض ده مبني على عقيدة معينة في الكتاب المقدس. العقيدة دي بتقول ان الكتاب المقدس ما ينفعش يكون فيه اي نوع من انواع الخطأ. البروتستانت بيؤمنوا ان، واغلب البروتستانت اللي هم المحافظين الاصوليين اللي هم متبعين مارتن لوثر وقادة حركة الإصلاح الديني اللي كانت في العصور الوسطى، على عقيدة إن الكتاب المقدس موحى به من الله لفظا ومعنى زي ما المسلمين بيعتقدوا في القرآن، وبيؤمنوا إن الكتاب المقدس لا يحتوي على أي نوع من أنواع الخطأ زي ما المسلمين بيعتقدوا في القرآن إنه لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. فالبروتستانت وفق عقيدتهم الصارمة تجاه وحي وعصمة الكتاب المقدس بيقولوا ان بما ان هذه الاسفار تحتوي على اخطاء تاريخية واخطاء جغرافية، يبقى هذه الاسفار مرفوضة وليست موحى بها من الله، لان الوحي الالهي لا يخطئ ابدا في اي مجال من المجالات. النقطة دي في غاية الاهمية. لكن في الاول، يعني ايه خطأ تاريخي؟ خطأ تاريخي معناه ان السفر بيحكي قصة تاريخية، لكن القصة التاريخية فيها غلطة بحسب التاريخ اللي احنا نعرفه. على سبيل المثال، ان فلان الفلاني عاش في زمن الملك فلان الفلاني، لكن المعلومة دي غلط، ده فلان الفلاني عاش في زمن الملك علان العلاني. يبقى ده خطأ تاريخي وفق الأدلة التاريخية اللي عندنا. لو قلنا مثلا ان الملك فلان الفلاني حكم بني اسرائيل 40 سنة، وده خطأ تاريخي لان الوثائق التاريخية عندنا بتقول ان الملك فلان الفلاني حكم 20 سنة بس مش 40 سنة، يبقى ده خطأ تاريخي. وهكذا، يعني خطأ في المعلومات التاريخية وفق الأدلة التاريخية المستقرة عند الناس. طب يعني ايه اخطاء جغرافية؟ اخطاء جغرافية معناها ان الكاتب بيوصف الجغرافيا لكن وصفه للجغرافيا غلط. يعني مثلا يقول ان فلان الفلاني كان ماشي في المدينة الفلانية عند بحيرة كذا، لكن المدينة الفلانية دي ما فيهاش بحيرة، يبقى هو وصف الجغرافيا غلط. يبقى احنا فهمنا يعني ايه اخطاء تاريخية واخطاء جغرافية. هو بيدعي ان الاسفار القانونية التانية اللي هو مسميها الابوكريفا، وقلنا ان ابوكريفا على ايام ايرونيموس معناها الكتب المخبأة،
لكن البروتستانت حاليا بيقولوا ان ابوكريفا معناها الاسفار المزورة المنحولة المكذوبة التي لا تستحق ان تكون ضمن الكتاب المقدس وليست موحى بها من الله. بيرفض الاسفار القانونية التانية علشان فيها اخطاء تاريخية واخطاء جغرافية. انا بدعي وبقول ان العهد القديم المقبول عند الارثوذكس والكاثوليك مليان اخطاء تاريخية، وبقول ان العهد القديم المقبول عند الارثوذكس والكاثوليك والبروتستانت مليان اخطاء جغرافية، وكذلك الاناجيل والعهد الجديد مليان اخطاء تاريخية وجغرافية. ممكن فيما بعد نطلع على هذه الاخطاء التاريخية والاخطاء الجغرافية ونجيب اقتباسات لعلماء مسيحيين بيعترفوا ان اسفار العهد القديم والاناجيل الاربعه تحتوي على اخطاء تاريخيه وجغرافيه وعلميه كمان لو عاوزين نزود. بيكمل في الصفحه اللي بعديها بيقول ان من اسباب رفض الاسفار القانونيه الثانيه انها تعلم عقائد خاطئه وتركز على ممارسات تخالف الاسفار المقدسه الموحى بها من الله. يعني هو عاوز يقول ان الاسفار المقدسه الموحى بها من الله بتعلم تعاليم، لكن هذه الاسفار الاخرى، الاسفار القانونيه الثانيه او الاسفار الابوكريفا، بتعلم عقائد اخرى خاطئه وبتعلم ممارسات خاطئه مخالفه للي احنا بنلاقيها في الاسفار الاولى. وانا بدعي وبقول ان نفس هذا الكلام موجود ما بين الاسفار القانونيه الاولى، ما بينها وما بين بعضها. يعني مثلا تجد ان بولس في رسائله بيعلم شيء، ورسالة يعقوب بيعلم شيء آخر، وده أمر الآباء يعني تعرضوا له، حتى زعماء الحركة الإصلاحية تعرضوا لهذا. يعني في بروتستانت قالوا، ورؤساء بروتستانت مارتن لوثر مثلا قال إن فيما معناه رسالة يعقوب دي رسالة من قش. ليه؟ لأنها بتعلم إن الأعمال بتؤدي للخلاص، لكن ده اساس المسيحية ان الاعمال ملهاش علاقة بالخلاص. وده خلاف مشهور جدا جدا ما بين كلام موجود في رسالة يعقوب ومخالف بشكل مباشر لكلام قايله بولس في رسائله. فبالتالي المسألة دي وجهة نظر. وبعدين انت ممكن تقول ده مثلا العهد القديم في سفر من الاسفار بيعلم كذا، لكن العهد القديم في سفر آخر بيعلم بشيء مخالف. طب وبعدين ده تناقض، ده بيعلموا أشياء مخالفة لبعض. طبعا النقطة الرئيسية اللي البروتستانت هنا بيعترضوا عليها الكلام عن إن الخطايا يتم التكفير عنها بالمال، لأن دي نقطة الكنيسة الكاثوليكية كانت بتستغلها بشكل يعني مبالغ فيه. صكوك الغفران وأي فلوس، نلم فلوس وهنكفر عنك خطاياك. لو واحد مات وعليه ذنوب هات فلوس وهنكفر عنه خطاياه. فكانوا بيلموا الفلوس على اساس ان الفلوس بتكفر الخطايا. هم بيدعوا، البروتستانت بيدعوا ان دي عقيدة مخالفة للاسفار القانونية الاولى، فبالتالي بيتم رفض هذه الاسفار. هنا بيقول نقطة رقم ج: تلجأ إلى أساليب أدبية وتعرض محتوياتها المصطنعة بأسلوب يختلف تماما عن الأسفار المقدسة الموحى بها. ده كلام فاضي. ليه؟ لأن الأسفار القانونية الأولى ما بينها وما بين بعض اختلافات أدبية كثيرة جدا جدا، وأنواع من الأدب كثيرة جدا جدا. وفي أسفار مكتوبة ببلاغة وفصاحة وبيان نوعا ما، وفي أسفار في غاية الركاكة، وفي أسفار أصلا بتحتوي على أخطاء لغوية ونحوية وهكذا حتى بلغتها الأصلية. يعني في آباء قالوا إن سفر رؤيا يوحنا اللاهوتي بيحتوي على أخطاء نحوية وأخطاء لغوية يونانية باللغة اليونانية. فبالتالي هل نرفض سفر رؤيا يوحنا اللاهوتي لأن الآباء وجدوا فيه أخطاء نحوية وأسلوبه الأدبي ركيك جدا جدا وسيء؟ كون إن هو عاوز يوصل للناس إن الكتاب المقدس 66 سفر أسلوبه الأدبي واضح، ولما نيجي نقارن الأسفار القانونية التانية بال66 سفر بنلاقي دي الأسفار القانونية التانية أسلوبها الأدبي واضح جدا جدا إنه أقل كثير في المستوى من ال66 سفر. ده كلام فاضي، لأن ال66 سفر مليانين أشكال مختلفة جدا جدا وأنواع أدب مختلف جدا وطريقة كلام وصياغة مختلف جدا جدا. هنا بيقول تنقصها المميزات التي تنفرد بها الأسفار الصادقة
مثل النبوات والأحاسيس الدينية. طيب سؤال، سفر أستر اللي عليه كلام من علماء مسيحيين كثر انه السفر الوحيد الذي لم يذكر فيه اسم الله، وسفر كأنه تاريخي دنيوي علماني بحت، زي ما رجعنا في سلسلة محتويات أسفار العهد القديم. فين الأحاسيس الدينية في سفر أستر؟ طيب الكلام المايع ده ممكن يتم تطبيقه على الأسفار القرنية الأولى. انت عاوز تقول لي ان كل سفر من أسفار العهد القديم والعهد الجديد فيه أحاسيس دينية وفيه نبوات؟ طيب مثلا الأسفار اللي هي زي رسائل يوحنا الثانية والثالثة، أسفار صغيرة جدا جدا، زي بعض رسائل بولس اللي كتبها في السجن وكذا، دي فيها نبوات؟ يعني هل تستطيع أن تستخرج من كل سفر من أسفار العهد القديم والجديد أحاسيس دينية؟ ويعني إيه أحاسيس دينية ونبوات؟ طيب هنا بيبتدي يقدم ملخص لكل سفر من هذه الأسفار غير القانونية. خلوا بالكم احنا قلنا ان الترجمة السبعينية اليونانية فيها عدد من الأسفار مكتوبين باللغة اليونانية لكن احنا مش لاقيين أصلهم العبري. الأسفار دي عددها 12 سفر. طب هم الأرثوذكس والكاثوليك قبلوا كام من ال 12 سفر؟ قبلوا 7 بس. وبعدين قلنا المرة اللي فاتت ان مش بس أسفار كاملة باليونانية مش لاقيين أصلها العبري، لكن في أجزاء من أسفار الترجمة السبعينية فيها الأسفار حجمها أكبر من الأسفار اللي موجودة في النص العبري. فبالتالي عندنا أجزاء من أسفار موجودة في السبعينية مش موجودة في العبري، وعندنا أسفار كاملة موجودة في السبعينية مش موجودة في العبري. فبالتالي هنا بيقول إن في سفر عزرا الأول وعزرا الثاني، دي أسفار يونانية مش موجودة في النص العبري، أو كأنها صيغ مختلفة من النص العبري. احنا قلنا قبل كده ان عزرا الأول ده كأنه صيغة جديدة من السفرين العبرانيين عزرا ونحمية، وعزرا الثاني ده سفر جديد خالص مش موجود مقابل له في النصوص العبرية. هنا بيقول يحكي عن رجوع اليهود إلى فلسطين بعد السبي البابلي، ويستمد الكاتب معلوماته من أسفار الأخبار وعزرا ونحمية مع إضافة بعض الأساطير. فهنا هو بيقول إن سفر عزرا الأول أو إصدارس الأول ده عبارة عن صياغة جديدة مأخوذة من الأسفار العبرية سفري الأخبار وعزرا ونحمية مع إضافة بعض الأساطير. وعايزين نتوقف عند كلمة الأساطير شوية، لأن كلمة الأساطير المفروض في المجمل معناها الأخبار القديمة المتداولة التي ليس لها أي أساس من الصحة، خرافات، أشياء باطلة متداولة ما بين الناس مفيش دليل على صحتها. هو فيما بعد وفي اقتباسات أخرى هنستعرضها النهاردة هيدي مثال على هذه الأساطير، لكن عاوز أشير إلى بحثين في غاية الأهمية. في بحث ممتاز جدا جدا لشيخي ومعلمي وأستاذي الشيخ عرب ربنا يحفظه ويبارك فيه، اسمه علم الميثولوجيا يثبت تحريف الكتاب المقدس. والنقطة دي أشرنا إليها قبل كده في سلسلة محتويات أسفار العهد القديم، إن العهد القديم بسبب اختلاط شعب بني إسرائيل مع الوثنيين اللي كانوا عايشين معاهم وكانوا أحيانا بيتزوجوا منهم، بني إسرائيل تأثرت بالأساطير والخرافات التي كانت عند الشعوب الوثنية، وإن هذا التأثر بالأساطير والخرافات دخل أسفار الكتاب المقدس. هو هنا بيدعي إن السفر الذي يحتوي على أساطير ده سفر مرفوض وغير مقبول وليس مكتوب بوحي من عند الله عز وجل. ممتاز جدا جدا، يبقى ده معيار، السفر اللي فيه أساطير مرفوض. طيب ما احنا عندنا في الأسفار القانونية الأولى في 66 سفر، خصوصا أسفار العهد القديم 39 سفر بتوع العهد القديم العبري فيها أساطير كثيرة جدا جدا. وهنجيب مراجع علماء مسيحية بيعترفوا ان ده تأثر بالأساطير والوثنيات البابلية مثلا.
يبقى بالتالي لابد أن يتم رفض هذه الأسفار، زي ما رفضتوا سفر عزرا الأول علشان بيحتوي على أساطير. فرجعوا البحث بتاع الشيخ عرب ربنا يحفظه ويبارك فيه، علم الميثولوجيا يثبت تحريف الكتاب المقدس. وعلم الميثولوجيا يعني ميثولوجي، علم دراسة الأساطير والخرافات القديمة. يعني دي أخبار قديمة متداولة ليس لها أي أساس من الصحة، أباطيل وخرافات. البحث الثاني ليا أنا يعتبر مزيد من العمل على البحث الخاص بالشيخ عرب وبعض الإضافات عليه ومزيد من الأدلة والشرح وهكذا. بحث اسمه الأساطير الخرافية في الكتب المقدسة المسيحية. الاساطير الخرافيه في الكتب المقدسه المسيحيه. يبقى دي نقطه في غايه الاهميه. هو بيرفض الاسفار علشان فيها اساطير. الكتاب المقدس القانوني خصوصا العهد القديم 39 سفر بيحتوي على اساطير وخرافات كثيره جدا جدا. يبقى هي كمان المفروض ترفض. بيتكلم عن عزرا الثاني، بيقول وهو كتاب رؤى يحوي 7 رؤى، وقد تضايق مارتن لوثر من عدم اتساق هذه الرؤى حتى قال انها يجب ان تلقى في البحر. عدم اتساق هذه الرؤى، الكلام مش راكب على بعضه، في بعض اللحامات وصياغة الكلام مش راكب على بعضه، فقال لك ده خلاص كتاب يجب ان يلقى في البحر. طب ما بنفس الطريقة عدم الاتساق ده شيء ممكن يكون موضوعي حقيقي بالنسبة لعلوم الأدب والنقد الأدبي، وممكن يكون شخصي على هواك انت مش فاهم الأسفار دي متسقة ازاي، او انت مش فاهم الكلام ده مفروض يكون متسق ازاي، فتقول لا ده هو غير متسق فيجب ان يلقى في البحر. انا بدعي ان عدم الاتساق موجود ايضا في اسفار العهد القديم كتير جدا جدا، وعدم الاتساق ايضا موجود في اسفار العهد الجديد خصوصا الاناجيل الاربعه. يبقى بالتالي نلقي الكتاب المقدس كله في البحر زي ما مارتن لوثر كان عاوز يلقي سفر عزرا الثاني في البحر. بيكمل وبيتكلم عن سفر طوبيا وبيقول رواية قصيرة فريسية في نبراتها تركز على الشريعة والأطعمة الطاهرة والغسلات الطقسية والإحسان والصوم والصلاة. يقول السفر إن العطاء والإحسان يكفران عن الخطية، وهذا أكبر دليل على زيفها. يعني هو عاوز يقول إن سفر طوبيا بيعلم إن الأعمال بتكفر عن الخطايا، وده أكبر دليل على زيفها، لأن ما ينفعش في العقيدة المسيحية الأعمال تكفر عن الخطايا. في الصفحة اللي بعديها بيتكلم على بعض الزيادات اللي موجودة في أسفار الترجمة السبعينية مش موجودة في أسفار العهد القديم العبري. بيقول إضافات سفر أستر. أستر هو السفر الوحيد الذي لم يرد فيه اسم الله. في سفره لم يرد فيه اسم الله. فين الأحاسيس والمشاعر الدينية؟ لا عادي. سفر أستر مقبول ضمن الأسفار القانونية الأولى، مع العلم إن في بعض الآباء الأوائل المهمين جدا زي أثناسيوس الرسولي بطل مجمع نيقيا سنة 325 رفض سفر أستر، ما حطوش ضمن الأسفار القانونية الخاصة بالعهد القديم. ممكن طبعا أثناسيوس ما قالناش هو رفضها ليه، لكن ممكن يكون بسبب إنه لم يرد في هذا السفر اسم الله. يمكن علشان اعتقد إن سفر أستر بيحكي قصة خيالية لبطلة يهودية زي يهودات. ما هو اليهود بتوع الشتات اللي قبلوا يهودات كسفر من الأسفار القانونية، أو المسيحيين الأرثوذكس والكاثوليك اللي قبلوا سفر يهودات ضمن الأسفار القانونية الثانية. ما قصة يهودات قريبة من قصة سفر أستر، إن أستر شخصية يهودية أنقذت شعبها بطريقة أو بأخرى، يهودات شخصية يهودية أنقذت شعبها بطريقة أو بأخرى. إيه اللي يخليك ترفض يهودات وتقبل أستر رغم أن سفر أستر هو السفر الوحيد الذي لم يرد فيه اسم الله؟ بيقول ويقول إن أستر ومردخاي صاما لكنه لم يذكر أنهما صليا، ولتعويض هذا النقص زيدت صلاة طويلة نسبت إلى الاثنين كما زيدت رسالتان منسوبتان للملك. فبالتالي قال لك احنا عندنا سفر لم يذكر فيه اسم الله، واحنا علقنا على سفر أستر ضمن سلسلة محتويات العهد القديم ممكن ترجعوا إليها، إن فعلا ما فيهوش ذكر صريح
بطلب دعاء من الله، او ان هم بيصوموا كعبادة لله او كذا. فبالتالي قالوا طيب احنا نجبر هذا النقص ونزود على السفر صلاة طويلة جدا منسوبة لإستر ومردخاي مع بعض الرسائل المنسوبة للملك، علشان يبقى السفر بيحتوي على ذكر لله. النقطة المهمة اللي أنا عايز أقولها هنا إن ده بروتستانتي بيرفض الإضافات اللي فيها صلاة، وبيقول إن هذه الإضافة ده تحريف من الترجمة السبعينية لسد ثغرة معينة دينية، تحريف من أجل الإيمان. إن كأن اللي أضاف الصلاة الطويلة دي يرى إنه لا يجوز إن سفر من أسفار العهد القديم لا يحتوي على ذكر لله، اللي هو سفر أستر في الأصل كما هو موجود في العهد القديم العبري. فراح ضايف صلاة طويلة علشان يجبر هذا النقص. طيب انت بروتستانتي بتقول ان الإضافة دي باطلة ومزورة علشان جبر نقص انه لم يرد اسم الله في سفر أستر. طيب انت مع ايمانك انه لم يرد اسم الله في سفر أستر، وانت بتقول ان المشاعر الدينية والنبوءات دي حاجة مهمة جدا في اسفار العهد القديم، فين المشاعر الدينية في سفر أستر؟ هنا في سفر حكمة سليمان بيقول كتب ليحفظ اليهود من الوقوع في الشك والمادية والوثنية، وهو يتحدث عن الحكمة باعتبارها شخصا كما في سفر الأمثال، وفي السفر أفكار كثيرة نبيلة. سؤال، ايه الطعن في السفر ده علشان ترفضه؟ لو انتوا شايفين كاتب ما بين قوسين جنب اسم كل سفر، اتكتب امتى السفر ده؟ نحو 40 قبل الميلاد. في مراجع اخرى بروتستانتية بيبين بشكل ادق ان اليهود العبرانيين بيقولوا ان اخر النبوات واخر الانبياء سفر ملاخي. سفر ملاخي ده اخر سفر كتبه نبي. طب سفر ملاخي ده اتكتب امتى؟ تقريبا في القرن الثالث او الرابع قبل الميلاد. فبالتالي اي حاجة اتكتبت زمنيا بعد سفر ملاخي، اليهود العبرانيين بيقولوا ان دي كتابات اتكتبت اثناء انقطاع النبوة، فدي لا يمكن تكون اسفار مكتوبة بوحي. سفر باروخ نحو 100 ميلادية يقدم السفر على أن كاتبه باروخ كاتب النبي إرميا عام 582 قبل الميلاد، رغم أن السفر بيدعي أن كاتبه هو باروخ كاتب النبي إرميا اللي كان عايش عام 582 ميلادية، إلا أن من خلال النقد الداخلي مش واضح من ناحية الملامح اللي السفر بيحكي عنها ان الكلام ده اتكتب في زمن النبي إرميا او في زمن كاتب النبي إرميا اللي هو باروخ اللي كان مفروض يكون عايش سنة 582 قبل الميلاد. فبالتالي رغم ان السفر بيدعي شيء، الا ان مش بالضرورة يكون هذا الادعاء صحيح. بمعنى ان لو احنا افترضنا ان في بعض اسفار العهد القديم بتدعي ان كاتب السفر نبي، او بعض رسائل العهد القديم بتدعي ان كاتب الرسالة ده رسول من رسل المسيح، مجرد الادعاء ليس دليلا. لان عندك سفر باروخ بيدعي ان كاتبه هو باروخ كاتب النبي إرميا اللي كان عايش سنة 582، لكن من خلال نقد أدبي داخلي بنجد ان هذا الادعاء غير صحيح. بيقول اضافات على دانيال: يحوي سفر دانيال الذي نعرفه 12 اصحاحا، ولكن اصحاحا جديدا اضيف اليه في القرن الاول قبل الميلاد يحوي قصة سوسنة الزوجة الجميلة لاحد قادة اليهود في بابل. في نقطة في غاية الأهمية بيلمح إليها جوش ماكدويل في القصة المحكية بتاعت سوسنة دي. بيقول: حسب الإضافة يجتمع في بيتها شيوخ اليهود وقضاتهم، وتقع في حبها 2 من أولئك القادة ويحاولان الإيقاع بها، وعندما تصرخ يدعي الرجلان أنهما وجداها في أحضان شاب لتقدم للمحاكمة. يعني ادعوا أن هي زانية وكذا ولبسوا لها قضية يعني. ولما كان شاهدان قد اتفقا ضدها يحكم عليها بالموت. الشريعة في العهد القديم بيقول ان على يد شاهدين او 3 اقل شيء اي حاجة علشان يدان بيها شخص لازم على الاقل 2 يشهدوا بالكلام ده.
فقال لك ولما كان شاهدان قد اتفقا ضدها يحكم عليها بالموت، ولكن شابا اسمه دانيال يقاطع المحاكمة ويناقش الشاهدين سائلا كلا منهما على حدة تحت أي شجرة من الحديقة وجد سوسنة مع الشاب تتضارب إجابتهما، وهكذا تنجو سوسنة. يعني دانيال المفروض اللي هو النبي دانيال، يعني انتوا بتدعوا ان انتوا وجدتوا سوسنة في احضان شاب بتزني يعني، والمفروض ان هي ترجم ويحكم عليها بالموت. انهي شجرة بالظبط اللي وجدتوا سوسنة تحتها؟ فواحد قال مثلا شجرة الجميز، والتاني قال شجرة البرتقال. يا حضرة القاضي دول كذابين، لو كانوا فعلا شافوها تحت انهي شجرة كانوا اتفقوا في التفاصيل وجدوها تحت شجرة البرتقال. الاثنين قالوا برتقال، الاثنين قالوا جميز. طيب نستفيد من الكلام ده ايه؟ ان وجود التناقضات في قصة صلب المسيح وقيامة المسيح، ووجود تناقضات في تفاصيل الأناجيل الأربعة، بيهدم مصداقية هذه الشهادة. وده على أساس سفر أو على أساس مقطع كتابي الأرثوذكس والكاثوليك بيقبلوا قانونيته وبيقولوا إن هو موحى به من الله. يبقى بالتالي لو احنا جينا قلنا هو المسيح اتقبض عليه فين؟ هو المسيح اتصلب الساعة كام؟ هو المسيح اتصلب في انهي يوم؟ لو لقينا تضارب اقوال يبقى هذه القصة تسقط مصداقيتها. لو القصة صحيحة كانوا المفروض يتفقوا في هذه التفاصيل. دول مش شهود عيان، دي مش اخبار تاريخية موثوقة نقدر نعتمد عليها، لان التفاصيل بتتضارب وبتتناقض، زي ما جم يثبتوا بطلان كلام الشاهدين. الشاهدين اخترعوا قصة. عرفنا منين ان القصة مخترعة؟ ان تضاربوا في التفاصيل. ليه الاناجيل الاربعة هم كمان ما يكونوش قصة مخترعة فيما يخص صلب المسيح؟ بسبب تضارب التفاصيل ما بينهم. بيكمل وبيقول بلو التنين قصة أضيفت في القرن الأول قبل الميلاد أيضا، وعرفت بالإصحاح 14 من دانيال لتظهر غباوة العبادة الوثنية، وتحتوي على قصتين. ما علينا. تحت بيقول إيه؟ أما قصة التنين فهي قصة أسطورية، ويمكن أن نقول إن قصص سوسنة وطوبيا ويهودات هي قصص يهودية خيالية ذات قيمة دينية قليلة أو بلا قيمة بالمرة. ذات قيمة دينية قليلة أو بلا قيمة بالمرة. خلي بالك، بلو التنين قصة لواحد مع تنين. طب هل الكتاب المقدس بيعتبر التنين كائن خرافي ولا كائن حقيقي؟ راجعوا بحث علم الميثولوجيا يثبت تحريف الكتاب المقدس. وبعدين بيقول لك ان باقي القصص سوسنة وطوبيا ويهودات قصص يهودية خيالية ذات قيمة دينية. ممكن يكون حد يعني يطلع منها قيمة دينية بحسب وجهة نظره، أو بلا قيمة بالمرة. هنا بيتكلم عن صلاة منسى، بيقول كتب في عهد المكابيين القرن الثاني قبل الميلاد على زعم أنها صلاة الملك الشرير منسى ملك يهوذا، ولعلها كتبت إشارة إلى القول وصلاته والاستجابة له. ها هي مكتوبة في سفر أخبار الرائين. دي إشارة في غاية الأهمية، إن أسفار العهد القديم وممكن كمان العهد الجديد بتشير إلى بعض التفاصيل مذكورة في بعض الأسفار لكنها مش موجودة في الأسفار القانونية اللي ما بين إيدينا. طب إيه رأيك نكتب سفر نحط فيها التفاصيل المشار إليها ونستفيد؟ يعني إيه الكلام ده؟ يعني في إشارات في بعض رسائل بولس، وفي بحث اسمه رسائل بولس المفقودة ردا على القمص عبد المسيح بسطة بالخير. في بعض النصوص العلماء بيفسروا هذا النص ان بولس بيشير من خلال هذا النص الى رسالة هو كتبها قبل كده. طب الرسالة دي موجودة بين ايدينا دلوقتي؟ لا، دي رسالة مفقودة.
طب ايه رأيك نألف الرسالة دي ونخترعها علشان نسد هذا النقص، علشان محدش يجي يقول لنا ده في اجزاء ضاعت من الكتاب المقدس، ده في رسالة كتبها بولس ضاعت، ده في تفاصيل مهمة العهد القديم بيشير اليها لكنها ضاعت. فنألف أسفار لسد النقص. آخر سفرين المكابين الأول والمكابين الثاني، بيقول في المكابين الأول في القرن الأول قبل الميلاد لعله أكثر أسفار الأبوكريفا قيمة من ناحية التاريخ، لأنه يصف مآثر الإخوة المكابين الثلاثة يوداس ويوناثان وسمعان، ويعتبر هذا السفر مع كتابات يوسيفوس أهم مصادر تاريخ هذه الفترة المملوءة بالأحداث من التاريخ اليهودي. فقصة المكابين دول يعني ناس جماعة يهود عاشوا في الفترة دي في القرن الأول والثاني قبل الميلاد، وكانوا مهمين جدا جدا وعملوا أحداث تاريخية هامة جدا ومؤثرة. فرغم ان المكابين الأول والثاني بالنسبة للبروتستانت ما بيرتقوش لمستوى الأسفار الموحى بها من الله، إلا انه بيعتبر هذه الأسفار مصادر تاريخية هامة جدا. في المكابين الثاني بيقول ليس مكملا للمكابين الأول بل موازي له، يروي انتصارات يوداس المكابي وبه أساطير أكثر مما في المكابين الأول، وبه أساطير أكثر مما في المكابين الأول. يبقى هو بيقول لك المكابين الأول ده سفر تاريخي وكل حاجة لكن مليان أساطير، والمكابين الثاني مليان أساطير أكتر من الأولاني. لو كان الفيديو عجبك اعمل لايك وشير وسبسكرايب، وشارك الفيديو ما بين المهتمين بنقد الكتاب المقدس ونقد المسيحية. لو الفيديو ما عجبكش اعمله ديسلايك، مفيش مشكلة. الى ان نلتقي في فيديو اخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.